مساء الخير يا جماعة، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا النهاردة جاية بفيديو جديد. بصراحة وحشتوني كتير كتير. انا ليا فترة ما عملتش اي فيديوهات. آه انا جاية بفيديو جديد. بصراحة قلت هو مفيد جدا و... وحابة اني انا اصوره معاكم. طبعا ده كله بيقول ايه ده اسمه ريم البحر او زبدة البحر. في ناس بتسميه برضو لسان البحر، شكل لسانه. بصراحة ده فوائده متعددة كتير كتير، وليه فوائد كتير. منها مفيد جدا للبشرة. يعني هعمل معاكم وصفات نبقى الكذا حاجة برضو للتنحيف الجسم. آه الأماكن اللي الواحدة عايزة تخسسها. برضو هو مفيد جدا. بصراحة أنا قريت عليه على النت حاجات كتير. بصراحة أبهرتني النتيجة بتاعته والفوائد بتاعته. أنا هنا معايا ده ابني جايبهولي من على البحر. أنا أسمع بيه من زمان، إنه إحنا كنا بنجيبوه للحروق. يعني تجيبي القطعة كده تقشريها، تكون تمسكي زي سكينة كده، تكون طرفها حادد. تشيلي الطبقة الأولانية دي لأنها بتبقى مش نظيفة، وت... وتشيلي منها ايه طبقة طبقة كده، هتبقى ناعمة معاكي. دي تحطيها في أماكن الحروق، يعني بترجع الجلد زي ما هو. يعني بصراحة دي في ناس كتير جربتها عندنا، والنتيجة كانت رهيبة، ونتيجة روعة يعني. وبرضو أنا قريت على النت دي مع خلطات تتخلط للبشرة. ممكن تطحني شوية من داي على زيت الجليسرين، تدهني بيهم البشرة، تعمل شد للبشرة وتدي بياض ناصع. يعني بصراحة أنا لما شفت الفوائد بتاعت زبدة البحر أو لسان البحر، بصراحة أنا انبهرت بيها وقلت أجربها برضو. يعني مفيش حاجة، أنا بس إحنا مجربينها في حكاية حروق الجسم. يعني مثلا لو فيها أي هري نار أو مية أو شاي، أي شيء مكبوب على جسم الإنسان واستعملته ده لوحده على كده، بصراحة يعني آه نتيجته فعالة وسريعة جدا، أكتر من العلاج اللي في الصيدلية. يا رب نكون أنا أفدتكم يعني بحاجة مفيدة. آه وكده يعني اللي عايز أي استفسار يكتب لي في التعليقات وأنا هرد عليه. وبرضو أنا يعني هعمل وصفات منه وكده. انتظروني، واللي عايز أي وصفة لأي حاجة من اللي أنا قلتها يقول لي وأنا هقول له الطريقة ازاي. ولو عجبكم الفيديو